السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع دهون الكبد. من المعروف إن الكبد زيه زي أي عضو في الجسم فيه بعض الخلايا الدهنية. دي بتبقى بنسبة قليلة قوي، يعني تكاد تصل ل5% من الخلايا بتاعة الكبد دهون، خلايا دهنية. لكن بقية الخلايا خلايا كبدية. الخلايا الكبدية دي ليها وظائف مهمة بتقوم بيها. لو زادت نسبة الخلايا الدهنية في الكبد، ده بيؤثر على وظائف الكبد، وبالتالي هفترض ان مريض حصل له زيادة في تراكم الدهون في الكبد. ايه اللي يحصل؟ يحصل خلل في وظائف الكبد بطريقة تدريجية، لان الخلايا الدهنية دهيت بتاخد الغذاء بتاعها على حساب الخلايا الكبدية، والخلايا الدهنية دي ما بتعملش أي عمل أو وظيفة، وبالتالي الخلايا الكبدية دي بتتأثر بتراكم الخلايا الدهنية. طيب بالنسبة للمرض ده منتشر في مصر ومنتشر على مستوى العالم، يعني تقريبا من 20 ل 25%، وفي بعض المناطق ل 30%. طب ده نسبته كبيرة قوي. أيوة، لكن في نفس الوقت احنا برضك في مصر عندنا بنطمن المريض ونقول له والله لا ما تخافش، لا ما تقلقش، دي شوية دهون على الكبد، حاجة بسيطة، وفي نفس الوقت ان شاء الله تبقى كويس. ومعظم الناس عندها موضوع الدهون، لكن في الواقع ان الموضوع محتاج مننا كأطباء، ومحتاج برضك من المريض زيادة في الوعي. هو الموضوع فعلا بسيط؟ لا، هو في الواقع الموضوع مش بسيط. ولازم المريض ده اللي عنده دهون على الكبد لازم يتابع بصفة منتظمة مع الطبيب. والمرض ده لو احنا ما تابعناهوش وما خدناش العلاج المناسب وما عرفناش ايه هو اسبابه وايه هي المضاعفات بتاعته، المريض ده مع الاسف الشديد هيخش في تليف كبدي، وهيخش في فشل كبدي، وهيخش في اورام في الكبد. يبقى احنا لازم نفهم ايه موضوع الدهون اللي على الكبد دي. زي ما بنقول الكبد زيه زي اي عضو في الجسم، في خلايا دهنية. الكبد ده عبارة عن عضو مهم جدا جدا عندنا في الجسم. هو موجود في البطن على الجانب الايمن من البطن تحت الحجاب الحاجز، هو وزنه حوالي كيلو ونص. الكبد ده عضو مهم جدا في الاعمال الحيوية والكيمياء الحيوية بتاعت جسمنا. ليه وظائف متعددة. الوظائف المتعددة دي ما بتتأثرش إلا لو نسبة كبيرة من الكبد حصل لها نوع من أنواع التلف. يعني تقريبا لو وصلنا لحوالي من 60 ل 70% من الكبد حصل له تلف، بيبتدي بقى بعد كده تبان خلل في الوظائف بتاعت الكبد. يعني هو بيتحمل الكثير، الكبد ده. طيب بالنسبة لموضوع الدهون اللي على الكبد، موضوع الدهون اللي على الكبد دهيت طبعا كل ما زادت نسبة الدهون، كل ما زادت نسبة الدهون كل ما تأثر الكبد بتاعنا. وطبعا الحكاية دي ساعات بتحصل على مر شهور وسنين طويلة، مش بتحصل يعني في أسابيع أو فترة صغيرة، لا دي بتاخد فترات طويلة. احنا هنقسم الموضوع بتاعنا لقسمين. قسم وهو زيادة الدهون على الكبد نتيجة الناس اللي هي بتشرب كحوليات، ونسبة تانية اللي هي الناس اللي هي غير كحولية. طبعا احنا عندنا في الوطن العربي نسبة الكحوليات ضئيلة جدا جدا جدا، الناس اللي بتشرب كحوليات، وبالتالي المرضى دول قليل قوي لما احنا بنقابلهم كأطباء. لكن احنا بنقابل النسبة الكبيرة اللي هي الناس اللي هي غير كحولية. طيب بالنسبة للناس اللي هي غير كحولية دي، نقول ايه هي الأعراض بتاعة المرض. المريض ده أساسا بيشتكي من وجع خفيف في بطنه، وخصوصا في الجهة اليمنى وتحت الحجاب الحاجز، وبالتالي بيحصل نوع من أنواع الانتفاخ، الامتلاء، ضعف في الشهية. ساعات المريض ده وزنه بيقل. المريض ده حاسس دايما بأنه هو مرهق تعبان. طيب
لو زادت الاعراض او احنا اهملنا المريض دهوت، يبتدي يحصل نوع من انواع الصفار في عينيه وفي جلده، ويبتدي يحصل نوع من انواع الهرش، ويبتدي يحصل نزيف من الانف، ويبتدي الوجع بتاع بطنه يزيد كل شوية، ونلاقي ان الجهة اليمنى من البطن عالية حبتين، ونلاقي ان رجليه مورمة حبة، ونلاقي الشراب دايما معلم على رجليه. طبعا المريض ده برضك لو احنا اهملناه يبتدي يخش في اعراض لا وعي، يبتدي يدوخ، يبتدي يقع، يبتدي ساعات يخش في غيبوبة نتيجة فشل الكبد. طيب بالنسبة ايه هي اسباب المرض دوت؟ اهم سبب للمرض دوت احنا قلنا طبعا في بعض الناس اللي هي احنا بنقول عليها بتشرب كحوليات، وده احنا مش هنتطرق اليه كتير، لكن الناس دي هي لو زودت في الكحوليات بيبتدوا يعانوا من المرض. لكن احنا هنتكلم ونركز اكتر على الناس اللي هي اساسا موجودة عندنا في العيادات بتاعتنا في الوطن العربي وفي مصر، اللي هي اساسا غير كحولية. الناس دي من اهم اسباب المرض السمنة. الناس دي مليانة حبتين، الناس دي بيبقى عندها ارتفاع في السكر، الناس دي بيبقى في مقاومة الأنسجة ضد الأنسولين. برضك بنلاقي ان نسبة الدهون الكوليسترول والدهون الثلاثية عندهم في الدم بتبقى مرتفعة. طب في اسباب تانية اقل من الاسباب اللي انا قلتها، يعني اقل انتشارا، زي في بعض الحوامل في اخر 3 شهور بيحصل لهم دهون على الكبد، دي نسبتهم قليلة جدا. في بعض الناس اللي احنا بنقول عليهم بيعملوا تخسيس بطريقة غير آمنة وبيخسوا بدرجة جامدة قوي، سواء عن طريق عمليات او عن طريق الامتناع عن الاكل والشرب لفترات طويلة. طبعا ده احنا اساسا الامتناع ده احنا بنسميه رجيم غير صحي، وبالتالي هم معرضين ان يحصل لهم دهون على الكبد. طيب الناس برضك اللي هم كان عندهم فيروس سي الكبدي، دول معرضين اكتر ان يحصل لهم هذا المرض. في بعض الناس بتاخد ادوية معينة زي مثلا التاموكسيفين، وده دواء احنا بنديه للناس اللي عندها اورام في الثدي، السيدات اللي عندها اورام في الثدي، ده ممكن يؤدي للمرض. مثلا اميدرون، الاميدرون او الكوردارون ده احنا بنديه للناس اللي بننظم بيها ضربات القلب، ده برضك ممكن يعمل لي دهون على الكبد. الديباكين ده برضك بنديه للناس اللي عندها تشنجات، ده برضك بيعمل لي دهون على الكبد. اذا في بعض الادويه ممكن تؤدي الى دهون على الكبد. ما ننساش برضك الميزوتريكسات، والميزوتريكسات ده نسبه كبيره من المرضى اللي هم عندهم روماتويد بياخدوه، والناس اللي عندها صدفيه برضك بياخدوه، الناس اللي عندها اورام بياخدوه. كل الحاجات دي بتؤدي الى دهون على الكبد. طيب في حاجة تانية برضك بتؤدي، ايه هي؟ انك انت تاكل خضار او فواكه بدون ما تغسلها غسيل جيد. طبعا انتوا عارفين طبعا ان في بنرش مبيدات حشرية وبنرش كيماويات، الحاجات دي بتؤدي لو انا ما غسلتش الفاكهة والخضار كويس ممكن يدخل لي نسبة من هذه السموم، وهذه السموم طبعا تؤثر على الكبد، لان احنا عارفين ان من وظائف الكبد ان هو يتخلص من السموم. كده انا بعمل عبء عليه، وبالتالي بزود الدهون بتاعه الكبد عليه. طب ازاي انا اشخص مرض زي ده؟ طيب انا بكشف على المريض. لما بكشف على المريض طبعا هو الكبد عادة انا ما بحسهوش عند المريض الطبيعي. ليه؟ لان هو بيبقى زي مطاطي اسفنجي، ما بحسهوش. لكن لو فقد المطاطية بتاعته هيبقى ناشف، وبالتالي انا لما باجي احس الكبد الاقي في حاجه ناشفه تحت ايديا وكبيره، الكبد بيكبر، وبالتالي انا ابتدي اشك ان يكون الكبد ده مصاب بحاجه معينه، بمرض معين. طيب بالنسبه للتاريخ المرضي،
المريض ده اساسا بيقول لي والله يا دكتور انا كان عندي فيروس سي، او انا بشرب كحوليات، او انا اساسا كان باخد الادويه اللي انا قلت عليها ممكن تسبب دهون على الكبد. يعني اذا من التاريخ المرضي بقدر اعرف اذا كان المريض ده معرض لدهون على الكبد ولا لا. طيب زي ما اتفقنا احنا لما بنيجي نكشف على المريض الطبيعي ان انا ما احسش الكبد، لكن لو كان في حاجه الكبد زي ما قلنا هيكبر، وفي نفس الوقت هلاقي ان انا حاسس الكبد تحت ايدي. طيب بالنسبه للفحوصات، بعمل انزيمات كبد ممكن الاقيها مرتفعه، بعمل اختبارات اورام برضك للكبد بطمن ممكن الاقيها موجوده. في نفس الوقت بعمل اشعه تلفزيونيه بشوف ان المريض ده عنده دهون على الكبد. طيب في بعض الاحيان بلجأ الى اشعه مقطعيه، وساعات بلجأ الى رنين مغناطيسي، وفي برضك ساعات عشان يكون الموضوع اكثر دقه بعمل اختبار اللي هو التليف، اللي هو اساسا جهاز اسمه فايبروسكان. بقدر اعرف نسبة التليف كام بالظبط واقدر احددها بالظبط. في بعض الاحيان بلجأ لي اخد عينة من الكبد تحت التخدير الموضعي عشان اقدر اجزم هل المريض ده عنده دهون على الكبد ولا لا، وهل دخل في مرحلة تليف على الكبد ولا لا. طيب بالنسبة للعلاج، المرضى اللي هم بياخدوا كحوليات كتير بنصحهم والله لا ما تاخدش كحوليات كتير، خليك في اطار المعقول. طبعا دول زي ما قلنا نسبتهم قليله عندنا في بلادنا. طيب بالنسبه للناس اساسا اللي ما بتلعبش رياضه طبعا بنشجعهم نقول لهم لا والله لازم على الاقل تتمشى نص ساعه او ساعه كل يوم. بالنسبه للناس اللي هي مش منظمه الاكله بتاعتها وبتاكل اكلات غير صحيه، زي الناس اللي هي مثلا بتكتر من السكريات او بتكتر من البيبسي والكنز والحاجات اللي زي كده، طبعا العصاير وكل الحاجات دي كلها بتؤدي الى سمنة، والدهون دي كلها بتتراكم في الكبد. يبقى لازم الشخص ده يغير من سلوكه في الحياة، ولازم الانسان ده يخس ويلعب رياضة. طيب زي ما اتفقنا في بعض الاحيان بنلجأ لأدوية، بنلجأ في بعض الأحيان لجراحة، يعني لو حصل فشل كبدي ونسبة التليف دي بقت عالية قوي. لما نسبة التليف بتاعت الكبد بتوصل لنسب عالية قوي احنا بنسميه سيروزس، وبالتالي الكبد ده ساعات بنضطر ان احنا ننقله كبد جديد. طيب بالنسبة للمرضى اللي هم اساسا عندهم دهون على الكبد، احنا اساسا بننصحهم بان هم اولا الزيوت الغير صحيه يبعدوا عنها، وخصوصا الزيوت المهدرجه. دايما ياكلوا اكل فريش طازه، وفي نفس الوقت بينظموا الاكل بتاعهم، يعني فطار غدا عشاء، بيكتروا من الخضروات الفواكه الطازجه، نبعد عن النشويات الرز والمكرونة والحاجات اللي زي كده اللي بتسبب زيادة في معدلات تراكم الدهون على الكبد. طيب بالنسبة احنا اتفقنا طبعا ان الاكلات الصحية اللي هي الخضروات والفواكه والبقوليات مفيدة بالنسبة لمريض دهون الكبد. واتفقنا برضك ان نبعد عن المكرونة والرز والحاجات اللي زي كده اللي هي بتساعد على تكوين دهون في الكبد. طيب بالنسبة للمرضى بتوعنا اللي هم عندهم دهون على الكبد بنقسمهم ازاي؟ هو في مريض لما بتتراكم عليه الدهون في الكبد ما بيوصلش لمرحلة الالتهاب، يعني انا بعمل له وظائف كبد الاقي ان الكبد بتاعه كويس، انزيمات الكبد في اطار الطبيعي، ده ببقى مطمن عليه. لكن المريض اللي انا اساسا بعمل له انزيمات كبد الاقيها عاليه، هو ده اللي انا بقلق عليه، لان المريض ده نسبه الدهون ادت الى التهاب
في الكبد. طيب بالنسبة للمرضى اللي هم حصل لهم التهاب في الكبد، دول محتاجين متابعة مستمرة. ليه؟ لأن التهاب الكبد ده بيزيد على مر السنين طول ما المريض ده مش واخد باله من الأكل الصحي، مش واخد باله، ما بيلعبش رياضة. الموضوع ده بيزيد لدرجة إن الموضوع بيوصل لتليف في الكبد. ولما الموضوع يوصل لتليف في الكبد ده طبعا بيأثر أكتر على المريض، وبتحصل شكوى من المريض، وبيحصل بقى مضاعفات اللي احنا اتكلمنا عنها. طيب في نوع تاني اللي احنا قلنا عليه اللي هو بيحصل للحوامل، وده احنا بنسميه حالة حادة، لان المريضة دي هي اللي هي في اخر 3 شهور ممكن يحصل لها acute fatty degeneration، يعني بيحصل حالة حادة في الكبد، ودي سببها مش معروف. ليه بيحصل لها كده؟ مش عارفين. لكن بعد لما طبعا احنا لازم ناخد اجراء ونولدها في اسرع وقت ممكن، وفي نفس الوقت هي بتتحسن بعد لما بننزل الجنين. طيب بالنسبة للمرضى اللي احنا بنقول عليهم عندهم دهون على الكبد، ايه هي عوامل الخطورة في المرض ده؟ عوامل الخطورة في المرض ده ان يعني مين الناس اللي هي اشك ان ممكن يكون عندها دهون على الكبد؟ الناس المليانة، الناس اللي هي عندها مقاومة ضد الانسولين، الناس اللي عندها سكر من النمط التاني اللي هم الناس الكبار في السن بعد سن ال45، السيدات اللي عندهم تكيسات على المبايض، الناس اللي عندها كان فيروس سي الكبدي، وزي ما اتفقنا الناس اللي بتاخد بعض الأدوية زي الأميودرون أو الميزوتريكسات أو التاموكسيفين، أو الناس اللي عندها كوليسترول أو دهون ثلاثية عالية. طيب في برضه بعض المرضى عندهم حاجة اسمها خلل في الكيمياء الحيوية بتاعتهم، نسميه ميتابوليك سندروم، يعني عبارة عن ارتفاع في ضغط الدم مع ارتفاع في نسبة الكوليسترول والدهون الثلاثية، وبيبقى عندهم مرض السكر من النمط التاني. الناس دي طبعا معرضة أكتر إن يحصل لها دهون على الكبد. طيب احنا اتفقنا ان المراحل بتاعة الدهون الكبد دي ما بيجيش مرة واحدة يحصل تليف، لا، بيحصل في المرحلة الأولى تراكم في الدهون، وزي ما اتفقنا التراكم في الدهون ده ساعات ما بيعملش أي ارتفاع في إنزيمات الكبد. لغاية كده المرحلة دي تعتبر مرحلة آمنة. بعد كده التراكم في الدهون بيزيد يؤدي إلى ارتفاع في إنزيمات الكبد، كده أنا دخلت في مرحلة غير آمنة. شوية بشوية يحصل تليف. طيب شوية بشوية المريض أهمل وما بيتابعش وما بياخدش علاج، دخلنا في مرحلة السيروزس، وكده دخلنا في مرحلة بداية الفشل الكبدي. طيب في مرحلة التليف دي أساسا ممكن نلحق المريض، يعني لو المريض خد العلاج وابتدى يلتزم بالنصائح الطبية بخصوص التغذية بتاعته بخصوص الرياضة، كده احنا ممكن نتدارك الموقف والمريض يرجع تاني يبقى كويس والكبد يبتدي يشتغل بطريقة سليمة. لكن لو وصلنا بقى لمرحلة السيروزس، لا كده بقى خلاص الكبد ده اساسا حصل له فشل كبدي. طيب الوقاية، بالنسبة للوقاية الناس اللي هي بتاخد كحوليات تبطل كحوليات او تقلل على قد ما تقدر. الناس لازم تلعب رياضة، ياخدوا اكل صحي، خضروات فواكه، ويبتعدوا عن الزيوت المهدرجة والاكلات اللي هي بنسميها فاست فود اللي هي الاكلات السريعة. طبعا الرياضة مهمة جدا بالنسبة للمرضى بتوع دهون الكبد. احنا قلنا ان المرض ده مع الاسف في ازدياد على مستوى العالم، وبالتالي احنا اساسا لازم ننبه ولازم نزود الوعي الصحي للمرضى بتوعنا بخطورة هذا المرض، لان احنا برضك في بعض الزملاء الاطباء
بيدوا رسائل تطمينية للناس المرضى اللي هم عندهم دهون على الكبد. لكن احنا برضك مع الرسالة التطمينية ديت لازم نوعيه لأهمية وخطورة هذا المرض. أنا بشكركم جزيل الشكر، وأرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. أحب أنوه بس أن في بعض الأدوية اللي هي مفيدة جدا بالنسبة لمريض الكبد، وهو فيتامين إي. كمان الجلوكوفاج مفيد بالنسبة للمرضى دول، لأنه صحيح ما بيأثرليش على الكبد، ما بيقللش الدهون اللي على الكبد، لكن على الأقل بيساعد في تنظيم السكر وبيقلل لي الوزن. لكن حجر الزاوية بالنسبة لعلاج هذا المرض هو يعني تعديل السلوك بتاع المريض، بحيث ان هو يبتدي يلعب رياضة اكتر، وفي نفس الوقت يبتدي ياكل اكل صحي قليل الدسم غني بالخضروات والفواكه الطازجة. هو ده حجر الزاوية بالنسبة للعلاج. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.